السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة RSN DZ. ما تنساوش تدعمونا ب like وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم جديد. خاوتي، قبل ما نبداو ما تنساوش تصليوا على النبي الحبيب عليه الصلاة والسلام. في الفيديو تاع اليوم عندنا الفيات تكشف على اسعار واصناف السيارات التي ستسوق بالجزائر، يعني طوموبيلات اللي راح يبيعوهم لنا واللي دخلوا اليوم. خاوتي، فيهم الفيات L500 والفيات تيبو والفيات 500 والفيات دوبلو والفيات دوكاتو والفيات سكودو. خاوتي، انا نقول لكم مادامهم افيشاو les prix، الفيات 500 تبدا من 260 حتى ل 420. ما يخص السيارة النفعية، كاينة عندنا الفيات دوبلو تبدا من 300 حتى ل 500. انا نظن خاوتي كي نكومباريوها مع البيجو كاناف ولا الرونو كونغو نلقاوها ال prix تاعها مليح، و impossible تشري بال prix هذاك سيارة zéro compteur. يعني خاوتي، الى عجبكم الاسعار تقدروا تقتنيو هذه السيارات من يعني جدد zéro compteur، وإلا ما عجبكمش نقدروا نديروا حملة ونتعاونوا مع بعضنا تاع خليها تصدي حتى يرجعوا الاسعار الى السعر الحقيقي والاصلي. وهذه هي، نكونوا لحقنا لاخر الفيديو. خاوتي، ما تنساوش تكثرونا من ال partage وتدعمونا بال like، ونقول لكم تحية الجزائر ويحيى عمي تبون والله يرحم الشهداء وتحية الجيش الشعبي الوطني.